في هذا الفيديو هذا كنبغي نقول كاع الناس اللي نجحوا، كاع الوليدات اللي نجحوا في البكالوريا، مبروك عليكم، مبروك عليكم. وان شاء الله يا ربي هذه غير البداية ديال النجاحات ان شاء الله اللي غتكون في حياتكم كاملة. وكنبغي ننصح كنصيحه للوليدات اللي ما خداوش البكالوريا في الدورة العاديه، نتوما امام واحد الفرصة اللي هي واعرة بزاف. فعوض انك تجيب 10.01 ولا 10.02 ها انت نجحتي، الدورة الاستدراكيه هي بمثابة كما قلت لكم واحد الفرصة اللي تقدر تجيب فيها واحد 12 13 في البكالوريا، ربما حتى ل 14. العام اللي فات الدراري كانوا جابوا 7 في الدورة العادية، والدوره الاستدراكيه تبارك الله récupér او والله الا جابوا 14 وجابوا 13. فكيف ما تيقول الله سبحانه وتعالى: وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ما تقولش لا راه صافي وانا خدمت وانا ما مازال واحد الفرصة اللي هي واعرة، ما تصبرش بزاف، ما غاديش تعاود زعما عام خور ولا باقي عليك même pas واحد 20 يوم باش دوز هاد الدورة الاستدراكيه. حاول انك ت récupérer، شوف المواد اللي ما جبتيش فيهم مزيان وحاول ت récupérer، وان شاء الله غادي يكون خير. فكما قلت لكم عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وبالنسبة للوليدات اللي خداو البكالوريا، انا بغيت نقول لكم هذا النهار هذا اللي خديتو فيه البكالوريا حاولوا انكم تستمتعوا فيه، خرجوا فيه، دوزوا وقت زوين، حيت البكالوريا الفرحة ديالها راه شي حاجة هي ربما تعتبر احسن فرحه كدوز على الواحد صراحة في حياته كاملة. واخا تخدم من بعد، واخا تحقق اي حاجه، راه كون اكيد ان الفرحة ديال الباك راه سبحان الله راه في شي. فهاد الفيديو الاخوان انا ما غادي ندير فيه والو، فقط غادي نوضح بها واحد النقط، يعني الناس اللي مازال ما شافوش النقطة ديالهم. فهاد البوابة الاخوان راه تفتحات، هاد bac.mn.gov.ma راه تفتحت تقريبا مع ديك 11 ونص ولا 10 ونص ديال النهار. حاولوا انكم الاخوان تدخلوا تشوفوا. وبالنسبة للبكالوريا احرار، حتى بالنسبة للناس اللي يعني شافوا النقطة ديالهم ولكن ما قدروش انهم يشوفوا يعني النقاط ديالهم كاملة ديال المواد كاملة، فراه خصكم تدخلوا الاخوان لهذيك البوابة اللي كنتو تسجلتوا فيها في الاول، اللي هي candidature.bac.mn.gov.ma. هذه البوابة هذه الاخوان كتدخلوا فيها اسم المستعمل اللي تيكون هو ال numéro de la carte nationale، وكلمه المرور هي اللي كونوا خديتوها في الاول باش يلاه تسجلتوا. كتدخلوا البيان النقاط ديالكم، راه كتشوفوا اي يعني ال relevé de notes ديالكم كامل. فكنتمنى الاخوان انكم كيف ما قلت لكم الناس اللي خداو البكالوريا انهم يحاولوا هذا النهار بالضبط انهم يستمتعوا به. وبالنسبة للوليدات ديال اللي ما خداوش البكالوريا، فراه كما قلت لكم الاخوان راه فرصة استدراكيه كتعتبر واحد الفرصة اللي هي واعرة بزاف. بالتوفيق للجميع، وان شاء الله غادي نخلي لكم المدارس اللي غيبقى مستمر التسجيل فيهم حتى من مور الاستدراكيه، وكذلك يعني les concours اللي خدوا من الناس ديال الدورة الاستدراكيه. نتمنى لكم التوفيق كاملين، اللهم يسر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.